حمزة. حمزة ما عليكش. الو السلام عليكم. ما عليكش. لاباس الحمد لله، انت لاباس؟ الحمد لله ما علياش. عليكم الحمد السلام. لله. تفضل. زيد فضلك، حبيت نرد برك في دقيقة دقيقة برك على لويجي. قال باللي حمزة le raciste. فهمتش انا وين راح ال racisme انا اللي حكيت عليه. enfin انا قاعد نحكي على الجزائريين، هذه حصة اللي نحكي فيها على الجزائريين اللي ماشي جزائريين مانيش نحكي عليهم. alors هو اللي قال مانيش جزائري، تسمى انا ما عندي حتى يعني هضر عليه. وهذاك اللي يسبني كاين واحد سبني شتو تاني. المهم انا ما نسبش يعني في الناس، تسمع احترام للناس واحترام نفسي. يعطيك الصحة. اولا والسبان واللي يسبك، واللي يسبك هو insignifiant par rapport السبان اللي راه يجيني انا. donc انت يسمى لازم تخفف تخفف على روحك. انا صاحي حمزة، انا سمعت، انا ما كنتش حاضر، سمعت سمعت la discussion après parce que هذاك النهار مشيت بكري خدام صباح، سمعت بليك انت قلت له رصاصة. هذا كلام يقدر ياخذك في امريكان المحكمة. انا قلت على توقف la justice، انت قلت رصاصة لا رصاص الفرحات. ما عندكش الحق تقول هكذا. ما عندكش الحق تقول. عندي الحق. لا ما عندكش. هذا لو كان حب يرفع عليك دعوه قضائية في امريكان يرفع عليك ويدخلك الحبس. اسمع، انا نزيد نقول له، انا نزيد نقول له الا كان حمزة لا ماشي مش مناسب. انا نقولها له. حمزة حمزة احبس احبس. حمزة حمزة راك في الامريكان يا اخي، هذه راي publique ياك، راي publique. الامريكان ما يلعبوش، ولا كاش واحد يشارعك او راك رحت فيها لازم لك ملايين تاع دولارات. اما خليك من الكلام اللي يقدر يضرك. لا اسمح لي ما يضرنيش. انا نهضر دقيقة. لو كان كاش ما عنده ما يدير. الا عاد في حل، عاد في حل يا حمزة، يا حمزة دقيقة من وقتك. يرفع عليا قضية وانا واجد ليه. لا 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 ماكش واجد ليه، دوك نعطيك عقل. لا لا والله غير واجد ليه، يرفع عليا قضية. لا لا ما تحلفش ما تحلفش. لا هذا انا حكيت انا premièrement ما تحلفش. هاني كنهضر وانا مسؤول. انا شارعت هنايا، شارعت هنا في كندا وعلى بالي ال numéro تاع l'article. روح شوف ال code civil du Québec l'article 256. روح راني نقوله. اسمح لي انا نقول. شوف القوانين هنايا، الكلام هذا اللي تقوله كرصاص كرصاص يثبت عليك واحد باللي tu as menacé violence كلاك الكلب. premièrement انا واش قلت؟ premièrement انا واش قلت؟ انا واش قلت؟ قلت السيد هذا، السيد هذا يستاهل رصاصة في الراس وانا مسؤول عليها. premièrement انا ما قلتش باللي راح نقتلو والله. انا واش قلت؟ انا هكا قلت. الا كان تحبوا تعاودوها تسمعوها اسمعوها. c'est une incitation meurtre وانا مسؤول عليها. انا راني مسؤول عليها. خلاص براسك يا خويا، انا راني adulte ومسؤول على الشيء هذا اللي هضرت عليه. خلاص راجل مسؤول عليه، خلاص دبر راسك. خلاص انا مسؤول عليها هذا parce que ما خلينا هذا مشكل قضينا عليه. زيد واللي يقول لك هذا معطوب الوناس الناس تقدس فيه، انا ما شفتوش يعني دار حاجة اللي كبيرة يعني صراحة. بالنسبة لك تامي الواحد اخرين شافوا حاجة مقدسة. non مثلا انا ماشي بالنسبة ليا، ما واش قدم للبشرية، واش قدم ما قدم لكش ليك انت، واش قدم les Kabyles، واش قدم لهم غير الكراهية، زاد زرع فيهم الكراهية. زيد قاعد نقول لك راك غلط. خليني نحكي لك، خليني نحكي لك. درك حنايا جزائريين، روح الجزائر كاملة فهمت، دير survey والناس واش يقولوا لك، واش النظرة تحم. انا مش قاعد نسب فيكم، مانيش قاعد نسب في القبائل فهمتوا. انا نحترمكم ونحترم جميع القبائل الاحرار اللي نسمع فيهم هنا. هذوك اللي ماشي جزائريين تسمي الاحرار، ها هو كان الهضرة تاعك راهي ambiguë. احرار par exemple انا نحكي مثلا على سامي، مش كي عاد في وجهي، ماشي هذه مش مجاملة، ولكن سامي يعني contre الماك لانه عنده des principes فهمتني. ما انا نختلف عليه في الدين يعني ماشي في الدين كامل، ولكن عنده حق يعني. انا نعتبره انسان وطني. هذا اللي هذا لويجي هذا ما enfin ما نحكيش عليه بزاف parce que ماهوش célèbre، مانيش حاب نرجعو célèbre. alors هاد كنت رحت الناس كامل، انا عشت في الجزائر حكيت مع ناس بزاف في الجزائر، الجزائريين صدقوني والله غير عندهم نظره مش مليحة القبائل، والله العلي العظيم مانيش نكذب عليكم، والله حنا نهضروا بيناتنا كأننا عائلة واحدة، فهمتني؟ هذا معطوب، هذا زرع الكراهية في الناس، فهمتني؟ القبائل عادوا عنصريين يعني، مش كامل bon ما نبقاش نعاود، ولكن والله غير النسبة فيهم كبيرة عنصريين، فهمت؟ يقول لك عايشين في الميزيريا، يقول لك عايشين، هما عايش في قطوشه الجبل ويحوس يعيش كيما واحد في المدينة. هي مشاويه عندهم الاراضي، عايشين مع الناس، محتكين مع الناس، فهمتني؟ لازم هما يغيروا رواحهم. اذا عادوا هاد القبائل، انا نحكي مع القبائل الاحرار اللي يحبوا الجزائر، نتوما لازم تنشطوا وتهضروا مع، فهمتوا، تهضروا مع هاد الناس تاعكم لانكم عايشين معاهم. ما نوافقكش، تسمح لي ما نوافقكش. خليني انا تجيلو، انا اللي ن répondi له. باش تجي تقول باللي القبائل عنصريين في بلاد في les wilayas qui représentent la Kabylie، tu trouveras tous les partis politiques algériens. نتايا les deux partis soi-disant qui font partie de cette région ما تلقاهمش في كاع l'Algérie. وهذو les partis هذو il suffit un moment المسؤولين تاع هاد الاحزاب هذو جايين من قسنطينه، جايين من جيجل، جايين من وهران، جايين باش تشوف العنصرية وراهي. العنصرية هي كي يجي رئيس يجيب 15 ministre من الدشره تاعو. العنصرية هي كي يجي رئيس اي دولة يدوه الجهة نتاعهم، ما جابوش لتيزي وزو ولا البجايه. العنصرية هي كي يجي مشروع وزين كبيرة يدوها الولايات نتاعهم. العنصرية وين، خليني نكمل ما كملتش. العنصرية وين راهي؟ العنصرية كي تلقى مسؤول يخدم في اي بلاصة كيجي يشغل الناس، ما يشغلهمش على حساب المستوى نتاعهم ولكن les compétences تاعهم، ولكن على حساب الانتماء نتاعهم. انا نتحداك تلقى اي مسؤول في اي شركة وطنية قبايلي كي يجي recruter، recruter le plus compétent، il ne recrute pas وليد بلادو ولا parce que il va recruter le plus compétent. Bien sûr qu'il y a des exceptions. معليش دوك نجاوبك باه ما تروحليش النقطة. استثناءات ما تروحليش النقطة، دوك نجاوبك. premièrement في كي قلت لي انت les partis politiques، روح شوف الجزائر كاملة، الجزائر كاملة غير القبائل اللي عندهم parti politique تاعهم لا FFS، فهمت؟ هذه تاعهم. اسمح لي هنا راك انا جاوبتك. اسمح لي راك la FFS نهار اللي تاسس la FFS ماهوش ناس من قسنطينه، ناس من قسنطينه باش يكون في بالك. اسمح لي اسمح لي التاريخ، انا نقول لك التاريخ. لا اسمح لي دوك نجاوبك. قسنطينه ال FFS تاسس في قسنطينه باش يكون في بالك. شكون اللي حاكم، شكون اللي حكم la FFS؟ شكون اللي حكم la FFS؟ المؤسسين تاعو ماشي قبايل كاع. اسمح لي اني كاع نحكي معاك درك. واش بقاو فيه؟ اسمح لي نكمل لك دقيقة برك ليدي. واش بقاو فيه بعد ما يعني وقت اللي عشناه بنبله وبومدين، واش وقع في الجزائر؟ الجزائر دولة غلطت انها ما اعترفتش بالامازيغيه في الاستقلال. علاش تعترف بالامازيغيه؟ لا خطراش كاين الامازيغية. اسمح لي لا بصح انتوما انت كان نقول لك الجزائر تعترف بالالمانيه، سؤال بهلول هذايا. لا ماشي الامازيغية هذه لغة هذه. ايه هاي والله معليش انا على بالي وين تجي حبه بحبه. والله العظيم احبك في الله يا حمزة. يحبك الخير، انا ثاني نحبك، انا ما عندي حتى problème معاكم باش تفهموني. مثل مع الجزائريين كاع ال système هذا مغلطنا. اسمح لي انت لو كنت لو جيتو اسمح لي نكمل لك الفكرة والله العظيم تتكلم. خليني هذا شوف الكيان الصهيوني ما نسميوش دولة اسرائيل عنده لغة اليوم عرب اسرائيل هم يقراوها كلغة رسمية بلغتهم. هذه اللغة هذه تاع العبرية قبل ظهور دولة اسرائيل ما كانش ت exister كاع، تبردات عاودوا حياوها وراهم دايرين بها العرب الساكنين عندهم يقراو فيها، فهمني؟ حتموها عليهم. شوف انت عندك لغة راهي صح مع مواقع حروب في المغرب شمال افريقيا وكاع والصراع والمشاكل هذو. bien sûr شوف نعطيك عقلية، اللغات هذه العربية والامازيغيه قبل الاسلام كانوا مستوى واحد، هما اللغات اكثر شفويه، يعني يهضروا، c'est des langues orales، ما يتكتبوش، فاهم؟ قليل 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 اللي يكتب في الشعوب الامازيغية والشعوب العربية. الدين الاسلامي طلع بالعربية ولا تكتب، وساهموا فيها الامازيغ، ساهموا فيها الفرس، ساهموا فيها كاع، ونشروها وغناوها. دركا كي تقول انا امازيغي وحاب نسترجع الارث تاعي ونغنيه، يعني je veux l'enrichir، من حقي، ما تقوليش هذا الزبل. لا لا، ما قلتلكش زبل، لا حاشا، اسمح لي اسمح لي. هذه هي اللغة. لا لا، اسمح لي، دركا لعبتوا انتم القبايل، لعبتوا انتم صح ناس منصفين، فهمتني؟ علاش ما تضاربوش على الشاويه، وعلاش ما تضاربوش على الترقية، وعلاش ما تضاربوش على اللغات؟ راك غلط، والله العظيم راك غلط. سبحان الله، علاش؟ البروباغندا تاع النظام واش دارت لك؟ لا لا، ماشي بروباغندا. شوف، انايا الامازيغية تاع الشلحي والامازيغيه تاع الترقي والامازيغيه تاع الريف والامازيغ هادو كاع عندهم جذر واحد تاع لغة. تمازيغ. راح بصح اسمح لي نكمل لك. ممكن عن طريق اكاديميه، عن طريق دعم تاع الدوله، دولة تدعمها، فاهم؟ الابحاث الاكاديميه، je l'impose في l'école، نحتمها عليك. ما تقوليش انا اصلي عربي ما نتعلمهاش. ماشي اصلي عربي، ماشي اصلي عربي. ويجي الوقت، هذا مشروع، اسمح لي. شوف واش يكون امه، واش يكون امه؟ لغه، دين، ارض. صحيح. هادوما اللغة والارض موجودين والدين موجود في الجزائر، خلاص بهم تكون امه جزائريه. الامة الجزائرية هذه لغتها الامازيغية والعربيه، اللي يحب يتكلمها يتكلمها. والفرنسيه. العربية. والفرنسيه. اسمح لي اسمح لي، خليني نتكلم. الفرنسية كلغة ما هي ماهيش تنتمي لنا احنا كقوميه، احنا رانا امازيغ. نعم، بصح انا الشيء اللي شفته في القبائل، نزيد نفتح بين قوسين ماشي كامل، يعني ديما نحاول ما نكونش، ما عندهم problème مع العربيه، يقول لك باللي سمعتهم تسمع. سمعت، نقدر نقول لك l'inverse، العرب اللي عندهم problème مع القبائل. اسمح لي اسمح لي اسمح لي. انا في السياسه. ما تقاطعنيش تعيش، ما تقاطعنيش تعيش، خليني نكمل. حمزه، راك تقول ما تقاطعونيش، ولكن تاريخ تاع بلادك، اصلك ما تعرفوش، كيفاش تحب تقول ما نقاطعوكش؟ انا فيه 30 نقمه، فهمت؟ قد بالك الجي كامله. خليني نكمل لك برك. انايا كما قاعد نقول باللي حنا انا ن défendre العربيه، لانه العربيه هي اللي تجمعنا، هي اللي تجمعنا. parce que علاه؟ parce que الناس كامل تتكلم العربية la plupart. ولكن تكون مثلا تقول حنايا الامازيغيه، حنا نتكلموا باه نزيد نهضر بركه. هذا واش اسمه هذا، سميه لي، هذا فرحات مهني، ايه فرحات مهني، هذا ما ي défendre ش على الامازيغ، ي défendre على les Kabyles، parce que سمعته وهو يقول هكا، قال لك باللي هذه اللغه القبائليه تنتمي لينا، احنا ماناش امازيغ، احنا des Kabyles. نطرح عليك اسئله، نطرح عليك اسئله. اسمح لي نكمل هذه الساعة واني جايك، اني جايك بشويه. انتم هاد الامازيغ يقولوا، القبائل ماشي كامل، يقولوا باللي العربية هذه، enfin هو بعد فرحات مهني يرفض باه يتكلم باللغة العربية للكرة تاعو اللغة العربيه. قال لك باللي هذه لغة المستعمرين، لغة المستعمرين العرب، en tant que هو يتكلم بالفرنسيه. يعني سبحان الله، في دماغه في مخه عقلية عبيد، لانه هذا هو العبد، يكون loyal للي يشريه الاخر. ما كيما انت. انت فرنسا. انت ثاني عبيد. لا لا لا. parce que لغه جدودك الامازيغيه. اسمح لي، انا من واحتلونا العرب، وانت راك عبيد العرب كما هو عبيد. ونقول لك حاجه، انا نحط la langue arabe, la langue française au même stade. علاش؟ parce que ce sont des butins de guerre، notamment la langue française جبناها بعرق جبيننا، on maîtrise la langue française، وقليل قليل الدول اللي maîtriser وها كيما maîtriser وها حنا. ça c'est un butin de guerre، حبوا ينحيوه لنا. لاخاطش كي تعرف اللغه. الفرنسية مكلاسيه، العربية مكلاسيه خير منها في العالم. هذا كذبه هذا. لا والله ما يكذب، روح انت. si si si. نفهمك علاه كذبه، دوك نفهمك علاه كذبه، اسمح لي دقيقة برك. اللغه ماشي بالعدد اللي يتكلموها، وكان جات اللغة بالعدد اللي يتكلموها راهو الهندي، اللغة الهنديه راهي هي اللي يماهم، فهمني؟ لا، الشينويه، ال mandarin. اللغه قيمتها بعدد الانتاج تاعها. واش تروح للجزائر، تروح للجزائر اليوم 2016 تدخل جامعه باب الزوار تقرا ب des polycopes، polycope ماشي كتابه، polycope مطبوع 1980. هذا هو المستوى تاعنا، فاهمني؟ علماء اللسانيات ما يصنفوش الفرنسية وما يكومباريوهاش مع العربية. من اللسانيات انا نقول لك في انا نهضر معاك في العلم، انت تحب تهضر بالعلم، انا نهضر معاك كاين l'anglais، l'anglais موراه ال français، ما نكذبوش على روحنا. l'anglais il est de loin le premier، l'anglais il est de loin le premier، ولكن الفرنسية موراه في البحث العلمي. انا واش حبيت هذا ما واحد العربية والشينويه والهنديه الباكستانيه. لا لا لا، العربية العربية اذكى لغة، حبيت والله كرهت، اذكى لغة في العالم. حمزة هنا tu nous prouves بلي tu es borné حمزة كي تقولنا العربية اذكى لغة. جيلو انا قاعد نهضر معاك. شوف اسمع اسمع اسمع، ترد عليا رد عليا، اسمع لي اسمع لي اسمع لي، كون جات فيها منفعه العربية، العرب كراهم طلعوا القمر مثلا. مثلا هاكم انتوما قلتوا كراكم صنعتوا تليفون. كيفاه؟ يعني téléphone portable كراكم صنعتوا اللغة تاع التبهديل، اللغة العربية لغة الغناء والشعر. هذاك ما كان ماشي هكذا، ماشي هكذا، ماشي هكذا. جيلو خليني نهضر. العربية لما تصلح الغناء والشعر. معليش نهضر معاك. انت تفكيرك سطحي، اسمح لي مع احتراماتي، تفكيرك سطحي جدا. وشنو النضحي هذا؟ معليش نهضر معاك. كلام كبير. معليش نهضر. وشنو النضحي هذا؟ خلوني نهضر، ما تقاطعونيش، خلوني نهضر. انت ما قاطعتوني منين جيت قاطعوني كامل، سبحان الله. الامازيغية لغة وطنية ورسميه ومكتوبه في الدستور الجزائري. وين راني ماشي d'accord كي داروها رسمية. قبل ما ديرها رسمية وديرها وطنية، الخطا الفادح وراه c'est que تفتح لها أكاديمية، يكونوا الناس اللي يشتغلوا في هذيك الأكاديمية الناس نتاع اللسانيات ونتاع العلم نتاع اللغة، ما عنده لا انتماء سياسي ولا انتماء حزبي ولا انتماء ديني، يكونوا من كل المناطق اللي تكون يعني الناس متخصصين في هذه اللغة من كل المناطق اللي تتكلم في هذه اللغة، يخرجوا لنا بلغة تجمع كل اللهجات. والاختلاف نتاع اللهجات نتاع الشمال ما كانش فرق كبير بين الشاويه والقبيليه واللي هضروها في بني حوا وفي تيبازا وفي الاخر والمزابيه. الاختلاف اللي كاين هو بين الترقية وكل هذه اللهجات اللي ذكرتهم قبل. alors هذا الشيء هذا يديروه الناس نتاع العلم نتاع الاختصاص في هذه اللغة. هذا الشيء اللي ما داروهش في البلاد. كي يديروا هذا الشيء يوحدوا لنا، يخرجوا لنا باللغة، واللي ما لا لا حتى مع المغرب ومع ليبيا، لانه اللهجة الليبية ولا الريفية ولا ما كانش اختلاف كبير. قلت لك الاختلاف الكبير هي الترقية. الترقية مختلفة على كل هذه اللهجات، ولكن الاغلبية نتاع اللهجات اللي جايين في الشمال كلهم متقاربين. يخرجوا لنا باللغة موحدة يكون فيها، باش يكون فيها الانتاج الفكري، الانتاج السمعي البصري، الانتاج العلمي، لما لا. فهمت؟ هذه هي. قبل ما ديرها، قبل ما ديرها nationale et officielle، soit que ce soit في le Maroc ولا في l'Algérie، ديرها لغة موحدة. اعطيها، هذه معاك انا، معاك انا، اعطيها كل الاليات اللي لازم. نهار تكون موحدة وتكون عندها la grammaire تاعها claire وكل شيء clair، هذاك الوقت ديرها رسمية وديرها nationale وما تخافش تدخل في هاني معاك. سمحنا يا احنا ال problème تاعنا خصتنا لغة، خصنا لغة باه نطوروا هكا. خصنا لغتنا، لغتنا ماشي لغة، ماشي نروح، ماشي نروح لل marché نشرو لغة. لا لا هكا انت هذه هي الهضرة. لا لا ماشي خصنا لغة، واش خص نروح علاه ما طورتوش، علاه ما طورناش، خصتنا ما خصتش. ماشي نروح لوالمارت ونشري لغة، نمشي هكذا. هذه الهضرة تاعكم لازمنا نطوروها، نديروها مثلا، نديرو dictionnaire كامل. اسمع، هذه ماشي هذه هي، ماشي هذه اللي développer الجزائر، ماشي هذه هي، ماشي هذه هي. واش اللي développer الجزائر؟ العربية. الجزائر العربية développer الجزائر. يا حمزة حمزة ne sois pas borné، يعني نقول لك avec tous mes respects يعني. لا انت جيلو، انت على بالك قاعد، انت على بالك زيماها، انت parce que ماكش مسلم انت تحب ديما تهاجم كل هو عنده علاقة بالاسلام. ما نهاجم حتى واحد، انا راني pour les mosquées، pour l'islam، mais ماشي ماشي انت pour les mosquées. les mosquées، les mosquées كاينين قبل ما تكون نتايا، ولازم ويكونوا بلا ما تكون نتايا pour ولا contre، فهمت؟ هذه بلا بيك ولا بلا بيك، تعترف به ما تعترفش به، هذه حاجة تخصك، فهمت؟ ما finalement finalement والعربية finalement جيت نتايا tu accuses des gens de racisme، نتايا c'est tu le plus grand raciste. مانيش raciste، non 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 non، c'est du racisme. تقول لي ما نحتاجهاش، انت يماك تبدلها، ادي يماك للسوق بيعها وتشري. نحتاج مثلا واش نحتاج؟ واش نحتاج مثلا؟ تحتاج الامازيغية، ياكم تهضروها، ياكم تهضروها، سبحان الله. نحب نتعلمها، نديرها لغة تاعي ونديرها. تعلم، شكون اللي قال لك ما تعلمش؟ ايه وانت وعلى واش المشكل عندك انت؟ علاش ما علاش انا المشكل تاعي؟ واش المشكل عندك؟ انا كي نحب انا نتعلمها وانت واش دخلك انت؟ واش المشكل عندك؟ شكون قال لك ما تعلمش؟ انا ما دخلنيش فيك وانت ما دخلتش. تقول لي ما تتعلمش، تقول لي ما خصنا غير هذو نتطور. واش معناتها الكلام هذا؟ كيفاش واش معناتها؟ كيفاش تحرمني انا ما نتعلمش اللغة تاعي؟ دوك كان قال لك ما تعلمش؟ باي حق؟ باي قانون؟ قال لك انا قلت انا هذا الشيء؟ انت قلتها الان، قلت خصنا غير هذا اللغة باش نتطوروا، وعلى قلت لك انا بهذه اللغة نتطوروا. انا سالتك سؤال جاوبني، سالتك سؤال، خصتنا الامازيغية باه نطوروا والعربية واش درنا بها؟ انا قلت خليني نجي له نهضر معاه، الله يرحم بابك. وعلاش انا قلت لك بليك الامازيغية غنطوروا بها؟ يا اخي لازم مالا واش المشكل تاعك؟ مالا انت واش المشكل تاعك؟ انت اللي عندك مشكل، انا ما عندي. انا المشكل تاعي، المشكل تاعي باللي كاين جزء من القبائل اللي هو raciste، هذه هي. وكاين جزء من عرب كيما انت اللي هما racistes. انا مانيش انا هذه ولا ما كاين؟ انا تحب لك بان نكون انا raciste، تحب لك. بروفيتها الان دوك هضرت. non non non، jamais بروفيتها، jamais بروفيتها. والله غير بروفيتها، راك قلت. لا لا والله jamais بروفيتها. تبين فيها انت غاضك الحال على les racistes، alors انت raciste. معليش معليش دقيقة، انا raciste. انت معليش دقيقة نسقسيك. انا لا finalement اسمح لي حمزة، المستوى تاعك ضعيف. مستوى ماشي مستوى تاعي انا، مستوى المستوى تاعي ما نحتاجش نبروفي لك انت شكون هي المستوى تاعي انايا، فهمت؟ معليش حمزة تبروفيني انا. غاضك الحال على les racistes، غاضك الحال على les racistes، هذه هي الناس. غاضني الحال بلي جيت تهضر على les racistes اللي انا نكومباتي فيهم، نكومباتي فيهم كل يوم. ايه مالوش دارك واش اليوم ظنيت بلي انت جيت تحارب على les racistes باش تزيد روحك ليا نحاربوا كيف. اسمع انا مانيش قاعد نقول نقسم، انا قاعد نقول ارواحوا كامل، انتم طالعين، انتم طالعين ما كنتش حابين. انا ظنيت تجي توقف في صفين حاربوا les racistes algériens من كل من لا كل لا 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 لا، عندك حاجة في قلبك، عندك حاجة في قلبك كي نهضر كل على كل ما لا لا، كاينه حاجة في قلبك وي بانت باللي انا كي نهضر راني نحكي على les racistes. انت واش دخلك؟ انا كنحكي على les racistes، انت واش دخلك؟ علاش ما عجبكش الحال عليهم كي حكيت؟ ما عجبكش الحال كي حكيت على هذا الوناس هذا؟ والله فرحات مهني. واش دخلك نتايا؟ سبيت القبائل. معليش نطرح عليك سؤال، معليش نطرح عليك سؤال. خليني قبل ما تهضر انت على فرحات، هضرت عليها انايا قبلك، فهمت؟ قبل ما تهضر انت على الماك. وانا واش قلت؟ ماشي انا قلت سامي باللي يهضر ونشكره، إيه؟ صح ولا لا؟ لا كيفاش دوك تتهمني بلي كان raciste؟ إيه parce que بانت بلي خرج اللي كان في قلبك كي هضرت انا على raciste. ما عجبكش الحال؟ ماشي ما عجبنيش الحال كي هضرت على les racistes، ما عجبنيش الحال كي قلت نتايا واش نستافدوا بهذه اللغة، واش نديروا بها؟ هي انا سالتك سؤال، انت اخي عايش في بلد ديمقراطي، هي اعطيني واش هي مثلا واش نستافدوا من هاد اللغة هاي؟ c'est pas une question تستافد ولا ما تستافدش. عندك نصف من الشعب نتاعك يتعلم هذه اللغة وعنده الحق يتعلمها، ما كانش question تاع تستافد ولا ما تستافد. اسمع القبائل عمري القبائل، شوف القبائل عمرهم ما يديفونديو على واحد، يهضروا غير على رواحهم. وانتم كي تكلموا هذا اللي يديفونديو عليه القبائل. انا كي نشوف في la télé ديما يديفونديو حنا les Kabyles، les Kabyles ما فهمتش انايا les Kabyles هادو هما اللي خلقوا الجزائر. les Kabyles لان مهمشين. ماشي مهمشين والله ما تتسعى. منين مهمشين؟ إيه صح، هذا من حقك تخمم هكذا، من حقك تخمم هكذا، من حقك. قبايلي سلال قبايلي ويحيى قبايلي، gouvernement معمره بالقبايل، سوناتراك يخدموا فيها القبايل، عندي صحابي يخدموا في سوناتراك معمره بالقبايل. واش تحوس؟ اسمع شوف نقول لك حاجة، يعني واش لاحظت نقولها لك يعني في وجهك، انت عندك مشكل مع c'est malheureux تخمم هكذا. عندك مشكل مع القبائل. الناس كامل مهمشين، ناس كامل مهمشين. مؤسف، شيء مؤسف، شيء شكرا حمزه، شكرا شكرا وفي الامان. في الامان.